الرجال برافو. اليوم الجزائر بوركينا فاسو 1-0 لصالح باين المنتخب الوطني الجزائري، والتأهل رسميا لدور ال 16. مليح. الحكم خلينا منه، على بالنا كان يغلط شوية في les cartons jaunes، les cartons rouges، خلينا منها، ما عليناش. الماتش خلاص، كلش خلاص. صح الماتش هذا خاوتي. Bon، قولوا لنا برك واش رايكم في الاداء وفي الماتش تاعه. داخلين علينا بيتكوفيتش ما يصلحش، بيتكوفيتش ما يصلحش، بيتكوفيتش مازال ما لعبش équipe قاصحة، بيتكوفيتش ما يدير والو، بيتكوفيتش يخرجنا من premier tour. ماشي تقول تا دوكا نخبطك ب marteau اللي كنت انت تهدر هكا. اهدر تا دوكا، اهدر. لا لا، اهدر اهدر، اخرج لي في ال commentaire دركا وقول لي ربحنا زهر، ما لعبناش مليح، ما بيناتي ما كاش. اهدر اهدر. صدقوني غير بالله توما غير العاطفة كلات لكم قلب. راني باغي دوكا هذوك اللي كانوا يقولوا بوركينا فاسو نشوفوكم مع بوركينا فاسو، نشوف هذه غير السودان ربحتوها 3-0. هذه وريني وريني وراك كيما قالت لك الاخرى، وريني وراك ترقد، وريني وين راك ترقد. ايا راني باغي نشوفها وين راك دركا، وين راك. ادخل عندي قولي انا واللي قلت لك بلي راني باغي نشوفك المستوى تاعك مع بوركينا فاسو. اليوم بيتكوفيتش قال لهم روحوا، قال لهم انتم غادي نديركم كي الباز، نعطيكم البالون تلعبوا وحنا غادي كحل يا لي قلبك كحل، كحل يا قلبك كحل. شوف غاية، شوف غاية يا كاليفينا جدك كاليفينا. ما كان لا بوركينا فاسو لا والو، هذه بوركينا فاسو تقهوينا بها كي نقهوى بالكرواسون. ما كان لا خيول لا حمير لا عواد لا والو. ارواحنا اللي يجي في الطريق سطاع، اللي يجي في الطريق سطاع، ما نسمعوا بتا واحد. حنا les Algériens راسا اللي يخرب فينا باصا.